فلاون، مساء الخير عليكم. اليوم ندير لكم شربه بيضاء، شربه vermicelle، مرقه بيضاء بال poulet، بالدجاج. كي تخدم شربه صويا زياد، شربه ملالت. ان شاء الله تعجب la façon كي تخدمها. ذي خدمة كشادرون كشويتو فخار، خدمة ال poulet، خدمة غيا زياد، خدمة شطوح ال poulet ايني غير السعير. خدمة في بصل ثم قرانت باش تفغ المرقه ندير تعقدنت باش تجي المرقه عقده. درت بصله كبيره، عود قرفه، شوية ملح، شوية فلفل كحل. هنا هادو تاع المعدنوس، من بعد نحيهم، شوية تاع القزبر، شوية السمن وشوية تاع الزيت. خما شطوح السعويين اكل المعدنوس ومن بعد تيتكسى شطوح القزبر، الحشيش نشربه، هيا زيت، بصل ثم قران، شطوح الملاح، شطوح في البركان، السمن تا غنجيب السمن، شطوح الزيت، وحيد ينات القرفه، عكوز القرفه بسطوح. عاد تجي غتقلوها كم مليح. اما يموك القمع على ذكرى الحماص تجي حتى كي غتقلو مليح، تجي غتقلو من بعد تمرق سوا ماني حمان. ها هي تقلو bien. عرفتي تسكنها كي تخدمها نتيا، ان شاء الله كتعجب. تسرغ كي يسرغ تذيمت، تجي غتسوفغ البنان داكلاس ومن بعد نقل. شوفوا البنات، الطنجره تاعي تقلات مليح، ضفت ليها شوية حميصه، تقلى مليح. راني غنشطح الحماص تمرق سوا ماني حمان، لا قسوة ماني حمان كيسر كما كان امان، لا قسوة ماني حمان déjà يا كان في شوية يسحمل ترى ماني سمضن. لا قسوة ماني حمان راه تمرقض. هذا هي هذا نقوم ثلاث نجتسو اما رثو اد نقولك تسكنان ثلاث نكمل. هذا هي البنات، الشربه تاعي وجده presque وجده. نحيت هذاك اللحم، نحيت هذوك العرض تاع المعدنوس. دوكا درت هنا au lieu ندير البيضة، انا ما نحبش البيض في الشربه تاعي. درت مغرفه كبيرة تاع مايزينا مع شوية قارص، نص حبه قارص مع هذه المرقه نضيفوها هنا. بعد باش تعقد شوية، تعقد لي. شوفوا نخليها تثقل شوية، نزيد لها vermicelle. شوفوا حمصته شوية في فوق في المقله. سكر غاستغ جات لا مايزينا، ازكنت قارص. راني غاشي طوح المرقه كثينيا تعقد كيا بيسي غاس الغاز. راني غاس vermicelle نيا vermicelle ني سكر غاس الزيت شي طوح سوف المقله. ال poulet ني كسرتو راه سنشوا استنو غير داخل. من بعد نقول نولي نطبق تقديم. شوفوا الشربه تاعي واجدة، فتت هذاك ال poulet. ها شوفوا vermicelle، هذه vermicelle طاب. شوفوا voilà. ان شاء الله تعجبكم طريقتي، نشوفوها في الطبق تقديم. شوفوا الشربه البيضة تاعي واجدة. voilà درتها هكذا ب les tranches de citron. شوفوا نشوفوها مع شوية قزبر. شوفوا كيفاش جات الريحة تشهي. voilà ها شوفوها، هاي الحميصه، هذاك ال poulet vermicelle جاتنا روعه. صحة صيامكم. نقول لكم الى اللقاء. صحة صيامكم، صحة فطوركم. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.